معكم الشيف هيثم من الجابون. اليوم عم نساوي shelf life cake محشي بالفريز 6 اشهر. okay، حنعمل هيدا وعم نعمل هيدا منتجات جديدة ل6 اشهر. okay، حنشوف.